داروا لنا الخدعه والله. خد انا فراسي السكريبت كاين هي فيفا، ولكن السكريبت كاين حتى في الواقع. واش هما باش يربحونا هما 10 هما 11؟ واش انا مكلخ في ال maths؟ هما 11 هما 10 وحنا 11، زيدي عليهم بواحد، يعني هما عندهم ثقبه في شي بلاصه. علاش حنا ما نستغلوش ديك الثقبه وندخلوا بهذيك الثقبه ونماركيو من ديك الثقبه؟ What the fuck، اش هادشي هذا؟ طفاونا غواق. ولكن وانت سير في حالك، قلتي لي قليب سير. تيشمتوا فينا هاد الاوكرانيين. باش عايشين؟ عايشين غير بالشراب، عندهم غير الفودكا والشراب والويسكي والحماق. تيجي لي تيشير ليا بحال سير سير في حالتك سير وما تشير لياش، ما شكراش وما تشير لياش على groupe. شنو ماركو؟ It's a goal by Ukraine! والله الا ضيعنا هذا الماتش بالله. ما بقاش جبني انا شي ماتش. شي ديك اللعبة ديال ما تدويش معايا، بنادم كاعي، بنادم كاعي ديال بصح وكاعي على المنتخب. باش تكون مسيطر صاحبي الشوط الثاني كامل وتماركي التعادل والحماس والجمهور كامل معاك، في الاخر كتقصر وكتضيع فرص بحال لاعب ماسه. صافي خسرتو، خسارة مستحقه، ماشي مشكل، ديما مغرب وان شاء الله نراترابيو هادشي. قال لي تفرج في الماتش بيت تلقاه كويعي دابا كاعي، ماشي كويعي ماشي كاعي. ما عرفتش علاش تيضاعوا هذوك، ما خصهمش يضيعوا دوك بيرسيوات. بغيتي توصل للاخر، بغيتي توركوا الدراري مع هاد اللي مخرجين لهم واحد، بغيتي توركوا هاد الدراري. صار ما صيفط لي شحال من بيت، حق الله الا نفقسها. عرفتي دابا ما عرفتش اش بغيت ندير دابا، ندير شي حاجه.